وحنا راه خلينا تما النخيل ديالنا وداتها دابا l'Algérie. الجزائر راه احتلت لنا جميع الموارد ديال التمور ديالنا. فاش راسك يحبس كي تشوف هذوك اللي يعيطوا لهم النخبة المغربية مازالهم يهضروا يقول لك زعما نسترجعوا الصحراء الشرقية وجههم يعني مطلص. يا خاوتي درت لهم هذا الفيديو باش نعاودوا نفكروهم في العرجه هذيك، كيفاش جاو الرجال قالوا لهم يا بوجيو من تما، رفدوا قشهم وراحوا، واحد ما هضر خاوتي، ما كاين حتى مسؤول مغربي ولا الجهات الامنية ولا والو، شغل ما عندهم دولة ما عندهم والو، حوزوهم من الارض تاعهم راحوا رفدوا قشهم وراحوا. وهكذا راهم يصرى لهم مع بانو صح كيف كيف. سبحان الله، تقول المغاربة ما عندهم حتى حق في هذيك الارض هذه، حنا استرجعنا الارض تاعنا، حنا ما حكرناهم ما والو، بينا لهم باللي الارض تاع الجزائر واحد ما يمسها وما عندهم ما يقضيو، ومن بعد يخرجوا لك هادو مازالهم يقولوا لك نسترجعوا الصحراء الشرقية. يا اخي تمسخير يا اخي. مالا هاي لك الفيديو هادو لام يهضروا بزاف، هاي لك باش نعاودوا نفكروهم. ما تنساوش خبطوا لنا like خاوتي، واللي ماشي مشترك يكليكي subscribe، ويلا نطلقوا الفيديو. وحنا راه خلينا تما النخيل ديالنا وداتها دابا l'Algérie. الجزائر راه احتلت لنا جميع الموارد ديال التمور ديالنا. خذوا الموقع هذا poste تاع العسكر روحوا ليه سقسيهم. لا نقول لكمش حنا، لا نقول لكم حنا، انت ماكش مواطن جزائري. لا راه عندنا هنا النخل، راه عندنا هنا. انت مواطن مغربي، وكيف نهضر معاه؟ يهضر معاك العسكري المغربي، روح عنده عبد الملك، اروح روحوا ليه قولوا واش 18 في الشهر هذه تاع واش؟ هو يقول لكم puisque حنا تاع الدرك خبر السلطات العسكرية على 18 في الشهر، روحوا عنده يخبركم واش معناتها 18 في الشهر. رانا ندخلوا ما راهمش يوقفونا واش يقولوا لنا شي حاجة. روحوا عندهم قول لهم قالوا لنا 18 في الشهر هذه واش هي؟ روحوا عندهم ان شاء الله. ايه روحوا. يقول له غدوه 18 18 الجنرال ياك عندهم ديما مابريسيو كيما نروحوا عندهم ال poste، كيطلع انت كيطلع دروك عندهم فوت عليه، قولوا لهم جاونا جماعة ها هو داروا في ال mission، قالوا لنا 18 سموك نفروا. هذه كانت الفيديو، يعطيكم الصحة على المشاهدة. ولا عندك شوية وقت زيادة اي كاين هذا الفيديو ولا مازال ما شفتهاش ولا ما عجباتكش، اي الاخرى قدامها. وربي يحفظكم خاوتي، اتهلاو، السلام.